صحتك أكلك. الكيوي. تتميز فاكهة الكيوي بنكهة فريدة لكونها مزيج من الطعم الحلو والحامض واللاذع. وتحظى فاكهة الكيوي بالعديد من الفوائد الصحية. فوائد الكيوي: الوقاية من أمراض القلب، تعزيز المناعة، دعم صحة العظام، تعزيز وظائف المخ، الحفاظ على صحة العيون، تحسين صحة الجهاز الهضمي، مفيد للبشرة، مفيد لمرضى السكري، يساعد الكيوي على النوم العميق، إبطاء شيخوخة الجلد، محاربة الأنيميا. وكذلك تحتوي الكيوي على فيتامين سي، وفيتامين A، وفيتامين K، وفيتامين E، وحمض الفوليك، والنحاس، والحديد، والمغنيسيوم، والمنغنيز، والكالسيوم. صحتك أكلك.